سلام سلام، مرحبا بكم البنات الفحلات الزينات. ان شاء الله هاد la vidéo تلقاكم بخير وصحة والف عافية يا رب. في هاد la vidéo البنات راح تستمتعوا vraiment، راح تستمتعوا في هاد la vidéo. جبت لكم يعني درت لكم جولة في واحد المحل، يعني ما شاء الله جاب بزاف بزاف صوالح لرمضان. يعني vraiment سبحان الله كي تشوفي هكذا، يعني le fait انك تشوفي des vidéos هكذا، le fait انك يعني تشوفي برك هاد الصوالح، c'est bon عندك ريحة رمضان بلا ما تشري، بلا ما تكسري راسك، بلا والو. كيما راكم تشوفوا جيت حاولت نحاول نقول لكم est-ce que هاد الصوالح ملاح، est-ce que هادو ماشي ملاح، ننصحكم بيهم ولا ما ننصحكمش بيهم. يعني كاين صوالح ما شاء الله يستاهلوا انك تشريهم. كيما راكم تشوفوا البنات كاين les thermos، يعني اللي عجبتها حاجة دير pause وتشوفها ولا تدي فكرة ولا كيما حبيتو. شوفوا البنات هادو تزينوا بيهم، تحطوا فيهم في سهرات رمضان ما شاء الله. يعني vraiment les prix راهو داير، les promotions راهم دايرين حاله. يعني vraiment رمضان 2023 ما شاء الله جابوا بزاف صوالح. ان شاء الله يدخل علينا رمضان مليح كيما التحضيرات تاعو، parce que ني حاسه العام هذا كي عاد نقصت كورونا ونقص المرض وكذا، شغل بدينا نرجعوا للعوام كيما بكري، بدينا نرجعوا ما شاء الله كيما بكري، ولينا بدينا نحسوا. انا رمضان هذا حسيت له اكثر من رمضان اللي فات، اكثر من كلش. كيما راكم تشوفوا البنات، يعني راكو تشوفوا في الجولة و même temps رانا نحكيو. قلت لكم يعني ما شاء الله. شوفوا البنات les services vraiment داو لي عقلي، حبيت نشريه ال service هذا اللي شفتوه دوكا، ماشي هذا تاع القهوة، هذاك الابيض عجبني بزاف البنات كيما هذا. شوفوا ما شاء الله، يعني حاولوا ديروا juste pause ل la vidéo وتشوفوا يعني هادو السنيوات ما شاء الله. vraiment داير هاد الحانوت كان داير 20% حتى ل40%. شوفوا هذا تاع الشوربة البنات داير 20% حتى ل40. شوفوا هذا تاع الكاطو البنات، واو mais ما شاء الله انا عجبني، بصح لو كان جا ما عندوش هذوك الرجلين من تحت هذاك تاع الكاطو. يعني شوفوا هذا، شوفوا انا نحب هذا style simple en même temps شباب. شوفوا يا البنات كاين في ال blanc doré و noir doré ما شاء الله. شوفوا تاع همه وشان، والله يا البنات غير تاع همه وشان. ربي يرزقنا كامل ويرزقكم كامل ومن جميع من قال امين يا رب. البنات هادو داو لي عقلي، هادو les sous-coupes هادو تاع الشوربة، 4 euros الوحدة. يجو شوية صغار mais normal، يعني الواحد كي يبغي يبدل ولا كي يبغي par exemple تحبي تاكلي بزاف تقدري تزيدي. دوك نعاود نوريهم لكم البنات. شوفوا هادو تاع les épices ما شاء الله، تاع الكاطو تاع الحلوى، يعني حقا واو ما شاء الله. شوفوا هادو تاع التحليات، اي البنات هادو داو لي عقلي vraiment vraiment. هادو تحطيهم في الطابله تشبحي بيهم. البنات ما على باليش علاش انايا، ما باليش est-ce que نتوما كيما انا ما نحبش كل حاجة حاجتها حقيقة. ما نحبش par exemple هذا série complet، c'est vrai شباب وكذا، mais ما على باليش ما نحبش كل حاجة حاجتها. par exemple هادي série هذاك شباب، mais par exemple هادو اللي راكم تشوفوا فيهم تاع نحطهم في الطابله نحط فيهم الاطباق، pour moi بزاف يعني c'est chargé. mais اللي عندها دارها كبيرة وعندها العائلة كبيرة وعندها ضياف يجوها بزاف تشري كيما هذا البنات، ماشي كاع خسارة والله ما خسارة كامل. تشري service شباب كيما هذا تستعمليه في رمضان، تستعمليه في كذا ما شاء الله، يعني حقا يستحق ما شاء الله. شوفوا البنات، شوفوا هادو الكيسان تاع اتاي، هادو تاع التحليات البنات عجبوني، هادو البيوضه عجبوني بزاف التحليات هادوك البيوضه، وهذو كيف كيف تاع مكسرات تاع تشبحي بيهم. هذا دالي عقلي يا البنات، دالي عقلي، يعني في سهرة رمضان تحطي واحد ليك واحد لراجلك ما شاء الله. شوفوا هادو تاع la décoration البنات، يعني vraiment واو ما شاء الله. ربي يرزقنا ويرزق كامل الناس باش نقدروا كامل نشرو ونزيدو نعمرو ديارنا. يعني رانا نبغو نديرو غير الخير، رمضان نبغو نشبحولو، ماشي obligé تشري اختي العزيزة، ماشي obligé تشري، غير شوف شلي غير عيني كي تشوفي هكذا، ماشي معناتها لازم تروحي تتفرغي جيبك وتروحي تشري، كل واحد على حساب مقدوره. يعني انا دخلت الحانوت هذه ما شاء الله فيها كل، جابو كاع الخير تاع ربي جابوه. دخلت قلت والله نشارك حبيباتي في la vidéo، حبيت نشارككم. شوفوا هادو عجبوني بزاف. داولي عقلي. ودوك نوري لكم واش شريت. شوفوا هذو تاع القهوة، واو ماشي غاليين كامل، vraiment les prix راهم raisonnables، 20% de réduction، يعني moins 20%. واو ما شاء الله. شوفوا هادو، شوفوا تاع الكاطو تشبحوا بيهم، تحطوا المكسرات. يعني حاولت نصور لكم من كلش، نصور لكم شوية باش تشوفوا. شوفوا les services، شوفوا ال service هذا شحال شباب. شوفوا هذا يا البنات، شوفوا كتبوا لي في les commentaires واش الحاجة اللي عجبتكم plus. واذا حبيتوا نشاركوا اكثر البنات، نحط لكم الانستغرام تاعي في la vidéo من تحت، هنا من تحت. شوفوا البنات، والانستغرام تاعي البنات اسمه كيما اليوتيوب كيف كيف، اسمه يوميات مغتربه DZ. مرحبا بكم البنات، راني نشارككم يعني حياتي ويومياتي اكثر وبالتفصيل، يعني راني يوميا ندير les stories. مرحبا بكم، يعني نشارككم كلش. شوفوا هذو البنات، الابيض هذا دالي عقلي vraiment، كاين في ال noir، في الابيض وفي ال bleu. شوفوا البنات، هذيك السكريه اللي شفتوها مقبل هذيك شريتها، هذيك شريتها السكريه هذيك اللي بال doré. من بعد في فيديوهات اخرى ان شاء الله نزيد نشارك معكم كلش. شوفوا هذو مليح في رمضان، تحطي فيهم الحليب، تحطي فيهم ما شاء الله. يعني mais c'est dommage يتباعوا كامل، ما تتباعش بالوحدة. شوفوا هذو تاع بكري، هذو البنات هذو 4 الوحدة، حبيت عجبوني داولي عقلي، حبيت ندي واحد ليا وحده لراجلي. هذا ما كان غير للديكور، parce que كنت حابة ندي 6 mais لازم له service complet، وانا عجزت نشري service complet، ما عنديش وين نحط، ما عنديش بلاصة وين نحط. اللي عندها البلاصة غير تشري، اللي عندها الدراهم والبلاصه وربي رزقها يا بنتي روحي تشري، عمري دارك. من زين وهذا الخير، هذا الخير هذا كي البركة تكون في الدار كي تعمري دارك. بصح كل واحد ومكتوبه وكل واحد ومقدوره، عفوا. اذا قدرتي قدرتي، لا ما قدرتيش ماشي مشكل. شوفوا البنات هادو تاع الديكور، يعني تشري حاجة رمضان هكا تزيني بها دارك، ماشي كاع في الخسارة. ديري لولادك، ديري لهم ريحة رمضان، ديري لروحك، ماشي غير الماكلة، ماشي غير عندنا رمضان فيه عبادات، فيه عبادات، فيه كلش. يعني البنات فيه نعبدو ربي، فيه نشبحو دارنا، فيه كيما الناس يحتفلوا، كيما القور يحتفلوا بالاحتفالات تاعهم، حنا نحتفلوا بالاحتفالات تاعنا. ايوا البنات شوفوا هادو، شوفوا واو ما شاء الله ما شاء الله. يعني vraiment كي تشوفوا هكا تتشهاو تشرو كلش. قلت لكم البنات هذو les cocottes الكبار، قلت لكم البنات انا كنت شريت هذيك السكريه يعني اللي شفتوها، خاطر جاي نشارككم. والبنات واخيرا دخلت العروسة للدار، واخيرا شريت هذه. يعني انا كانت ما عنديش كوكوت البنات، mais الله غالب، يعني ما وين نسكن انا ما صبتش، يعني حقيقة ما صبتش. و chaque fois نروح للجزائر، نطلع للجزائر، ما يكتبش ربي ونشري، ننسى ولا ما عنديش في ال bagage ولا شريتها. هذه لقيتها direct يا البنات، رحت شريتها direct، ما كسرت راسي ما خممت وما والو، رفدتها قلت له يركب لي يديها، وديتها فيها 4 ريتلات ونص، ترفد حتى 5، يعني 4 ريتلات ونص. شوفوا المغارف هكذا، شريت كيما المغارف هذوك الصغار، شريت في l'argent. خطره الجاية نشارك معاكم واش شريت، اذا راكم intéressés كتبوا لي في commentaire، نحط معاكم الفيديو الجاي ان شاء الله. et voilà البنات، ربي يدخل علينا رمضان بالصحة والعافية والهنا. شوفوا هادو البنات اللي عقليت على l'inox، ان شاء الله يدخلوا علينا لا فاقدين ولا مفقودين، وان شاء الله ربي يرزقنا الخير والصحة والهنا. والبنات ماشي لازم تشري وتعمري وديري، لا لا يا اختي الكريمة، ديري بالشي اللي عندك، المهم ريحه رمضان. المهم نخليكم بصحة وسلامه، باي باي.